ساتر، شنو هالصدمة؟ شهالخبر المفاجئ؟ المنتخب الفلسطيني يختار أرض إلهم في العاصمة عمان في دولة الأردن. كارثة، يختار أرض إلهم لمواجهة مباراة منتخبنا الوطني العراقي مع منتخبهم بشهر الثالث سنة 2025 في تصفيات كأس العالم. صدمة. لكن الصدمة مو هنا شباب، الجمهور العراقي فاجأهم وطلق عليهم هاشتاج لم نلعب في عمان. كارثة، يعني الجمهور العراقي ضد ضجة مو طبيعية ورفع هاشتاج لم نلعب في عمان، يعني مرفوض منعا باتا اللعب في عمان امام مباراة فلسطين. لكن برايكم الاتحاد العراقي راح يسكت؟ لا والله، الكابتن عدنان درجال راح يسعى لنقل مباراة منتخبنا الوطني امام المنتخب الفلسطيني من ارض العاصمة عمان الاردن الى الدوحة. عاش ايدك ابو حويدر، هذا الامر مرفوض منعا باتا بشكل نهائي. شنو مباراتين راح نواجه بهذا الملعب؟ مستحيل. يعني مباراتنا ويا الاردن نلعبها بنفس الملعب، مباراة فلسطين بنفس الملعب. واقفة هاي السالفة، عندكم ارض الدوحة، منتخب فلسطين شقيقنا الحبيب العزيز نغلوها بالدوحه ونواجهكم بالدوحه، واحنا اخوان واشقاء، فلا تخلون مشاحنات وضغوطات بيناتنا. فمباراه الاردن الاخيرة راح نتواجه مع عاصمة الاردن عمان ان شاء الله. في امان الله.